مرحبا واتبعني. لدي لوحة مفاتيح كيكرون كي 4، واليوم سأقوم بفتح العلبة مع نظرة سريعة على لوحة المفاتيح نفسها، بالإضافة إلى مواصفاتها وما الذي تقدمه، وأيضا مثال بسيط على صوت الأزرار. حسنا، قبل أن نبدأ دعونا أولا نتحدث عن المفاتيح. عندنا هنا مفاتيح كيكرون بنانا تاكتل سوبر كما ترون هنا، هذا ما لدينا. منذ الآن إذا قلبناها إلى الخلف سنجد مجموعة من المعلومات مرتبة بشكل أنيق. تصميم TKL، عندنا توافق مزدوج مع أجهزة ماك وويندوز، بالإضافة إلى مكون الويب، معدل سحب 1000 هرتز للمفاتيح، ويمكن توصيلها حتى 3 أجهزة عبر البلوتوث. ثم عندنا عمر البطارية بسعة 4000 ملي أمبير في الساعة، تمنحنا حوالي 4 أسابيع من الاستخدام، هذا جيد جدا. لذا مع إمكانية أن تدوم البطارية حتى 4 أسابيع عندما يكون الإضاءة الخلفية معطلة. حسنا، هذا ما كنت أقصده ولم أقرأ حتى النهاية. لذا مع إيقاف الإضاءة الخلفية هتحصل على 4 أسابيع من الاستخدام. أما إذا كانت الإضاءة الخلفية مفعلة، أفترض أنك قد تحصل على شيء مثل أسبوع واحد فقط. الإضاءة الخلفية في لوحة المفاتيح تستهلك الكثير من الطاقة، لذا بالمقارنة مع لوحة المفاتيح نفسها، فعندما يتعلق الأمر باستهلاك البطارية ستكون هذه هي أكبر مصدر لاستهلاك البطارية. شخصيا ما أهتم كثيرا بالإضاءة الخلفية، لذلك أفضل إيقافها للحصول على عمر بطارية أفضل، لكن إذا كنت تفضلها وتحب استخدامها فلا بأس بذلك. فقط عليك أن تنتبه لعمر البطارية وأن تشحنها على الأرجح بشكل أكثر تكرارا. لكن لا تقلق، يمكنك توصيلها بمنفذ USB-C وشحنها واستخدامها في نفس الوقت، لذا كما ترون هذا ليس مشكلة حقيقية. ثم هناك تأثيرات الإضاءة، لدينا الآن أكثر من 22 تأثير إضاءة يمكن الاختيار من بينها. لنبدأ إذن. ها نحن ذا. حسنا، التغليف ممتاز، يبدو نظيفا جدا. نعم، إنه مختلف قليلا. عندنا هنا الليل من الفوم فقط، قليل فقط، لأن النماذج الأخرى كانت تحتوي فعليا على شيء مشابه لما لدينا هنا. كغطاء لدينا دليل البدء السريع، يخبرنا أيضا أنه يمكننا تبديل الأزرار هنا لأنها تأتي مع أزرار قابلة للتبديل. الأزرار الموجودة هنا بالفعل مخصصة بشكل أساسي لأجهزة ماك مع زر الكل أو الخيارات، وزر ماك، ومرة أخرى زر الخيارات. نعم، لذا يمكنك استبدالها بأغطية أزرار لوحة مفاتيح ويندوز العادية. وهنا عندنا كيكرون، لذا يخبرني أن نستخدم أيا كان ما قرأته سابقا. لسبب ما من حيث التغليف يبدو أن هذا هو الأقل جودة من بينهم جميعا. لدي أيضا لوحتا مفاتيح إضافيتان هنا وسأحضرهما بعد قليل. على أي حال هنا لدينا الأزرار التي ذكرتها سابقا. عندنا كابل من نوع C إلى نوع A، الطرف من نوع C بزاوية 90 درجة، جيد جدا. وأيضا لم أذكر هذا في أي من عملية فتح الصندوق السابقتين. الكابل مضفر بشكل جميل جدا. ثم نحصل على مفك براغي مع مفتاح ألين وأداة نزع أغطية الأزرار مع أداة نزع المفاتيح. هذا كل شيء. إذا كنا نخرج هذا الآن، وفي الأسفل هنا لدينا أيضا دليل الاستخدام. أنا متأكد تماما أننا جميعا نعرف كيف نضغط على الأزرار. حسنا، إذا وصلنا نبدأ هنا. حسنا، لسبب ما زر الإدخال إنتر يبدو وكأنه يخرج من مكانه قليلا. صحيح، هذا هو زر الإدخال. نعم، هو كذلك. نحن ذا، هذا أفضل قليلا. لا، هذا أيضا. حسنا، من بين لوحات المفاتيح المختلفة التي ألقيت نظرة عليها للتو، تبدو لوحة كيه 8 هي الأقل جودة من حيث الإحساس، لأكون صريحا تماما.
لقد ألقيت نظرة أيضا على لوحة كاي 2 وكذلك لوحة كي 4. الآن عشان أريكم سأحضرها أيضا كما هي موضوعة عندي كلوحة مفاتيح بحد ذاتها، لكن قبل أن أفعل ذلك دعونا أولا نلقي نظرة على هذه. من ناحية التصميم فهي مشابهة جدا للكي 2. ما هي؟ كي 6 لا كي 4 عذرا كي 2 كي 4 لأنها محتوية على جوانب من الألمنيوم وقاعدة بلاستيكية. هذه تبدو أكثر فراغا قليلا مقارنة بالأخريات. وأيضا لدينا الأرجل الصغيرة القابلة للرفع هنا مستويان. يمكنك أن ترى على الجانب لدينا منفذ تايب سي، دعني أضبط الإضاءة. ها نحن ذا تايب سي مع مفتاح التحويل بين ماك وويندوز. إذن هذه هي هذه اللوحة. ثم عندنا وضع البلوتوث، الإيقاف والوضع السلكي. وعندما يتعلق الأمر بالمفتاح الأوسط أو العلوي أو أيا كان مفتاح ويندوز أو ماك، ما أعتقد أنه له فائدة كبيرة حتى لو وضعته على ماك. أنا متأكد تماما أنها تعمل بنفس الطريقة تماما، لذا لست متأكدا حقا ما هي فائدتها. الآن عندما ننتقل إلى لوحة المفاتيح، هذه تبدو الأكثر فراغا من الداخل. يمكنك سماع ذلك. من يعتقد أن المفاتيح لا تزال مزيتة. ها نحن ذا، دعنا نلقي نظرة. نعم، إذا المثبتات مزيتة بالتأكيد. أستطيع أن أرى ذلك إذا كان الضوء يسطع بشكل صحيح. يمكنك رؤية المادة البيضاء هناك بالضبط. رغم أن هذه ليست مادة تزييت، لكنها حسنا هي نوع من مواد التزييت للمثبتات. هي تخفف من صوتها عند الضغط عليها، وهذا أمر جيد. في أيضا هذه علامة صغيرة هنا. ممكنك رؤية كلمة كيكرون في الداخل. وأثناء إزالة مفتاح المسافة يمكنك أيضا رؤية قطعة صغيرة من الفوم هنا. إذن اللوحة بأكملها أو لوحة التثبيت هنا مخففة، أو هناك مادة تخفيف بين اللوحة ولوحة الدوائر نفسها. من الواضح أن ذلك سيزيل أي نوع من الرنين الصوتي ويمنحك صوتا أفضل قليلا، لكن يبدو أنك ستحتاج إلى تزييت تلك المفاتيح بنفسك لأنها ليست كذلك. ليست مزيتة بشكل كبير عند إخراجها من العلبة؟ بالتأكيد لا، لما تقارنها بشيء آخر. على سبيل المثال مثل هذا هو كيتو. وبالواقع أشعر فقط أن هذا أفضل قليلا. ودعونا نجلب هذا أيضا. هذا هو الأكبر، بقول أفضل صوتا. نعم، هذا مجرد عرض بسيط للصوت لكي تتمكن من سماعه بشكل أوضح. سأحضر أيضا هذه الوسادة الصغيرة المصنوعة من اللباد والتي أستخدمها عادة أثناء العروض الصوتية. الآن هذه فقط تملأ من الجانبين، لكنها يجب أن تعطيك أيضا مثالا بسيطا عن كيفية تغير الصوت إذا كان لديك نوع من حصيرة المكتب، على سبيل المثال بسطح مطاطي، والذي سيقوم أيضا بالسطح المطاطي حيغير الصوت قليلا أكثر. لكن الآن تماما كما فعلنا من قبل، دعني أعطيك مثالا على ذلك كيف يبدو صوته. ها نحن ذا
كنت فقط أريد أن أعطيك مقارنة بسيطة في الصوت. أعتقد أنه هذه وحتكون على الأرجح لوحة المفاتيح الأكثر اختيارا، لأن لدينا الأسهم وزر الحذف وأزرار الإدراج وما إلى ذلك، بالإضافة إلى صف الوظائف، لكننا فقط لا نملك لوحة الأرقام هنا، لذا أعتقد أن هذا هو التصميم الأكثر اختيارا في الحقيقة. وبشكل عام هذه لوحة مفاتيح قوية، لا أريد أن أنتقص من قيمتها، إحساسها جيد بالفعل. بالنسبة لي فقط صوتها يبدو أقل فخامة، أقل جودة مقارنة مثلا بما ذكرت سابقا عن هذه اللوحة. هناك شيء في هذه اللوحة يجعلها تبدو وكأنها تتفوق بدرجة بسيطة على تلك الأخرى. المفاتيح تبدو وكأنها مزيتة أكثر. ملف الصوت يبدو أجمل، بمعنى أن ملف الصوت فيه ذلك الطابع الذي يعجبني شخصيا. إذا نعم، هذه اللوحة قوية. أما الآن اللوحة الكبيرة اللي عرضتها أيضا لديها ميزة إضافية بسيطة، فهي ليست فقط لوحة مفاتيح مزيتة بشكل جميل، بل هي الأجمل من بين جميع اللوحات، وتأتي مع 3 خيارات بلوتوث مختلفة، بالإضافة إلى دونجل بتردد 2.4 جيجا هرتز، لذا لست مضطرا لاستخدام البلوتوث. يمكنك فعليا استخدام الدونجل، والذي قد يمنحك زمن استجابة أفضل. وهذه اللوحات بالفعل لديها معدل سحب 1000 هرتز، أما بالنسبة للبلوتوث لست متأكدا إذا كنت ستستخدم ذلك. غالبا ما سيتم استخدام ذلك عبر الكابل، وجزئيا عبر دونجل 2.4 جيجا هرتز. وبالإضافة إلى ذلك، من بين اللوحات الثلاث التي أملكها هنا تماما مثل اللوحة الصغيرة، هذه مجرد لوحات مفاتيح عادية نوعا ما. أما الكبيرة لأجل الله لا أستطيع أتذكر أسمائها، أي واحدة كانت. هذه إذن هذه لوحة مفاتيح لاسلكية بمفاتيح مغناطيسية. عندنا هنا مفاتيح مغناطيسية، وهذا سيمنحك عمرا أطول قليلا للمفاتيح نفسها ودقة أفضل. هي في الأساس تقريبا تأثير هول، يعني هي مغناطيسية. أما هذه لا أعتقد أنني كان لدي شيء من هذا القبيل. صحيح، إذن لوحة مفاتيح TKL لاسلكية، ونعم لا يوجد شيء مميز هنا حقا. لذا الكبيرة التي تحتوي على مفاتيح مغناطيسية ستمنحك على الأرجح أفضل استجابة إدخال، وستشعر بأنها الأكثر فخامة من بينها جميعا، سواء من مظهرها أو حتى عند النقر على المفاتيح قليلا. ومع ذلك فهي خيار قوي. وإذا كنت تبحث عن لوحة مفاتيح فهذه تبدو جيدة من حيث الإحساس والصوت، لكنها ليست بجودة البديلين الآخرين اللذين جربتهما. على أي حال، مع ذلك آمل أن يكون هذا الفيديو قد أفادك، وإذا كان الأمر كذلك لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك، وشكرا لمشاهدتك.